السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا أخي الحبيب؟ طيب الحمد لله. وكيف أنت يا أخي العزيز؟ الحمد لله، أنا أيضا بخير وعافية بفضل الله ومنه وكرمه. إلى أين تذهب؟ أذهب إلى مدرسة دار المسلمين توابا. لماذا؟ إذا أردت وتتحلى بالعلوم الدينية فاذهب إلى مدرسة الدينية، وإذا قصدت العلوم العصرية فاذهب إلى مقرها حتى تتزود بها. صدقت، ولكن يبدو من كلامك أنك ما عرفت عن مدرسة دار المسلمين. سمحا يا أخي لو أخبرت عن مدرستي. مدرسة دار المسلمين هذه مدرسة تعتني بدراسة كل من العلوم الدينية والعصرية، فالطالب الدارس في هذه المدرسة يتحلى بكليهما. ومما يميز هذه المدرسة عن المدارس الأخرى أنها وضعت منهجا قويا لتحفيظ القرآن الكريم، حيث لم تضع لها فصلا مستقلا، فالطالب المواظب لا يبلغ الفصل السابع أو الثامن إلا وقد يتم حفظ القرآن كاملا ولله الحمد. ومما تصدر ملاحظته أن المدرسة توفر التسهيلات لمشاركة الطلاب في الاختبار الحكومي للحصول على الشهادة العصرية والدينية. ما شاء الله، كلامك جميل أثر على قلبي. إن شاء الله أتكلم مع أبي ثم ألتحق بهذه المدرسة. جزاك الله خير الجزاء. وإياك